اخيرا وصلنا ال piste اللي قلت لكم عليه. راه باش تزيد في هذا الرويض اللي عندي انا في هذا ال piste هذا، hop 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 hop، غندير première وغنزيد. الرويضه اللورانيه كتجليسي تدور في الرملة، تنحس بها تدور غير في الخوا. صراحة واحد المتعة اللي ماشي عادية ديال ال off-road. بحال هاد الرملة هادي متقدرش تمشي فيها بزاف، غتمشي تزلق تجي على راسك، خصك تمشي بشوية. واو ولا رملة. كنظن غنحصل حصلة خايبة. ياك. ريبو كتسجل عندنا شوية طريق قاصحة الشباب. راه ال piste، راه هادي بقات كتجيني عادية أنا. مشكل في الرملة، راه هي تمشي فيها بالموتور. الرملة اللي قاصحة، شوف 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 كنضرب في الرملة شنو كندير. نتوما يبان لكم فيديو عادي، ولكن الا جيتو ركبتو وسقتو الا ما كنتيش حريف والله ما تسوق هنايا بالله. خاطر خي يونس راه هو اللي عرفني علاش كنهضر. ماشي اجي وسوق في بيستا بحال هكا. خصك اول حاجة الموتوسور ما تبقاش ترخف يدك عليه، ما تبقاش كتجر. دابا ساعة كتجر، بقيتي دابا ساعة كتجر اش وحل. واو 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 على رملة. ايه مشكلة. لطيف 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 لطيف. ولا طريق عندكم ولا؟ ما نقدرش الشباب نمشي اكثر من première لهنايا. الشمس ولا؟ كنهضر مع مكشفه في الكاميرا في ال casque. والله ما تكونش الطريق كاملة هكا، غنتكرفس غنتكرفس. انا غادي première، ما نقدرش دير deuxième تخشى في الشوك. نجربو. باقا كتصور، باقا كتصور. انا غادي ب deuxième. ترى بزاف راه المعاناة. خاصني ندبر شي كروس الشباب. اش بان لكم في ديك biker cross؟ الدراري اللي مدوزينها وكيتفرجوا ليا، اش بان لكم ناخذها نبقى نضرب بها بحال الطرقان هادو؟ واش مزيانه؟ حصله واش ما نحصله؟ او مزيان. واو والماء. كتصور. خرجنا من ديك الرملة اللي صعيبة بمشقة أنفس الشباب. كيبان لي وصلنا الطريق شوية قاصحة. أب أب أب. شوف كندور نمشي هادي. داني ندخل في هاد الطرقان هادو؟ اش داني؟ واماي واماي. ولكن راه الشباب عند المتعة، راه ال risque فيه المتعة. وهذاك خصك ضروري دير première باش ما تعانيش. ما تقدرش تمشي ب deuxième بحال ديك الرمل، خصك تجي معمر، تخنق عليك الموتور، خصك تقراطي ضروري وصدق واحد. شوف لا غادي مزيان. الله اكبر، باقي تابعين هاد باش نخرجو في ال chantier. قاصحة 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 قاصحة. ما بقاش في الموتور الشروقات اللي كيسوق، واحد اخر راه نطيح الموتور ديالي والله ما يدوزو من الرملة. انا نوقف ونوريكم، انا نوقف ونوريكم الرواد اللي عندي كيفاش دايرين، ودوزتهم من هاد الرملة هادي. راه معاناة معاناة. وعاد الماكينة كتاكل الدق، ماشي شي ماكينة اللي كبيرة زعما كتاكل الدق حتى هي، ولكن ما عندنا ما نديرو. مرة مرة كنحط رجلي ما نديرو مع la famille هنايا. شوف نخرجو لل chantier، كنظن قربت لل chantier، كنظن على الله. الطريق شوية شوية هنايا، ما كاينش ديك الرملة الغارقة، واخا كاينه الرملة الفوق، ولكن هاد الرملة هادي خصك تعرف تسوق فيها، ما تميلش الموتور، صافي كتفيكسي بحال هكا ال guidon، وما كتبقاش تتميل هكا ولا هكا، حيت الا ملتي الرويض كيميلوا على الجناب ديالها ما تزلق، خصك الرويضه تكون محطوطة كاملة في الارض، كاملة كاملة، يعني الجناب ديالها هكا هكا يكون كلشي في الارض، تكون الرملة ماشي غارقة ماشي مشكل. الا كانت الرملة غارقة ديك الساعة كيبقى مشكل، الرويضه اللورانيه كتجليسي كتبقى تضرب بالخوا، انت كتبقى حاصل في بلاصتك. واو باقي كنصور. أخيرا وصلنا، أخيرا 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 وأخيرا.